أغلبنا من مربيين الكلاب بيقابل مشاكل كتير مع كلابه، زي المشكلة اللي هنشوفها في حلقة النهاردة دي، وهي إن كلب يمسك كده حتة في جسمه يقعد يهرش فيها لما يعملها بالشكل اللي قدامنا في الفيديو ده. بس قبل ما أتكلم عن الحلقة وأتكلم عن العلاج وعن المشاكل اللي بتقابلنا، حابب أقول لكل واحد بيتابعنا، علشان في ناس بتخش تفتي كتير وناس بتخش تنتقد بطريقة غير مباشرة، وهو مش فاهم إحنا بنتكلم عن إيه وبنعمل إيه. لو أنت شايف إن اللي إحنا بنعمله مش مناسب ليك فبلاش تحكي كتير، اطلع من الحلقة وما تكملهاش. لو أنت شايف إن إحنا بنفيدك وبنوصل لك المعلومة فكمل معانا الحلقة وادينا رأيك في الآخر، وجرب وقول لنا النتيجة عندك كانت إيه. إنما بقى تخش تكتب لنا كومنت إحباط، ولأ ده ما يعمل كذا ولأ ده بيعمل كذا، وتعمل فيها إنك بروفيسور عالمي جاي من جامعة الدول العربية، فأنت كده يبقى غبي وإنسان مش فاهم أي حاجة. فشوف إحنا بنعمل إيه، وحابب تعمل زينا دي حاجة ترجع لك، مش حابب تعمل زينا يكون أحسن. يبقى تتنال على عينك وتسكت وما تكملش الحلقة وتركن على جنب خالص، لأن في الفترات اللي فاتت زي تجربة خلطة الديدان لقينا كتير دخلوا في الموضوع، وللأسف إن بيمشوا ورا الناس اللي محتاجة إن في أدوية جاية من بره مصر هي اللي تتداول، ودي حاجات لازم يحصل منها. يعني لما احنا ننزل حل بسيط وحل ما يكلفكش، في ناس تخش تنتقد الموضوع ده ومش عايزين كده، لا الناس في ناس عايزة انك تصرف ويطلع عينك على كلبك وتصرف كل اللي في جيبك. انما لما ننزل لك موضوع تحله بطريقة بسيطة ويجيب معاك نتيجة كويسة، فللأسف الناس دي بتخش تهاجمنا، وللأسف الأكبر ان انت كمان بتخش تهاجمنا مع الناس دي. يعني حتى انت ما بيجيلكش قلب ان انت تخش ترد عليهم في الكومنتات، فتتنايل على عينك. شوف اللي احنا بنعمله، عجبك عجبك، ما عجبكش ما تعملهوش. يلا بينا نشوف الحلقة ونفهم ايه المشكلة اللي بتقابلنا. ولما يكون عندي جروح زي كده في الكلب اللي عندي، تمام، طبعا دي حاجة جاية عندنا تحل المشكلة دي. هوريك دلوقتي تعالج الجرح ده ازاي، وازاي الشعر يطلع بسرعة، وازاي تتعامل معاه. يلا بينا نشوف الحلقة كده مع بعض. عارف ده ايه؟ دي ميه اكسجين وديت جنتيانا. طبعا الميه الاكسجين دي بيبقى عليها مطهر، حاطين عليها مطهر عشان نطهر مكان حاجه معينه كده. تعالى طبعا هنوريك دلوقتي، دي مشكله في ناس كتير بتعاني بيها. لما بيكون عنده كلب، امسك كده، الله اكبر الله اعظم. لما بيكون عنده كلب، تمام، هارش في جسمه ومعور جسمه بالشكل ده، شايفين شايفين شايفين؟ مفيش حاجه، انت خليك على جنب. تعالوا بينا كده. طبعا الكلبه ديت بصينا لقيناها هرشه. شايفين الهرش؟ شايفين الجرح قد ايه؟ ده جرح يا جماعه، تمام، معوره جسمها بالطريقه دي. طيب هنعالج الموضوع ده ازاي؟ اول حاجه لازم نلبس الكلب كمامه ان هو ما يعرفش يلحس، تمام؟ يعني لازم نمنعه عن ان هو يلحس المكان ده على الاقل 4-5 ايام عشان المكان ده يصحى، تمام؟ وبنجيب، امسك كده، ده مطهر عليه ميه اكسجين. طب ليه؟ عشان ميه الاكسجين بتقتل الميكروب اللي في المكان ده، تمام؟ اهو، وبنحط كده. تعالوا بصوا يا جماعه الميه بتعمل ازاي، بيعمل ازاي اهو، شايفين؟ بصوا هي طبعا مش حابه الموضوع ده اهو، تمام. هنبدا نمسحه بمناديل ورق. هات لي منديل ورق كده. تعالوا بص كده، قرب بالكاميرا. طبعا هنبدا نمسح اهو. نمسح ازاي؟ ننضف المكان خالص عشان هنرشه تاني اهو. مسحنا خالص عشان لازم يكون مكان نضيف عشان نرش تاني. بعد كده ممكن بتحطي بتادين او جنتيانا او اللي هو المس الازرق. هات البخاخه. نضف، اتاكد ان المكان نضيف. امسك الكلبه. شايفين؟ لف لف، شايفين؟ نبدأ نمسح.
نرمي ده نمسح. تمام. بنجيب بعد كده المس الازرق اهو يا جماعه، ده مس ازرق اهو، شايفين؟ نعمل كده، شايفين اهو، على نظافه. عارف لو عملت المس الازرق قبل ما نحط ده هيعمل معايا صديد، لو عملت المس الازرق قبل ما نحط ده هيعمل معايا صديد. طيب ده فادني بايه؟ المكان ده بيكون فيه ميكروب، المكان اللي الكلب بيهرش فيه ده بيكون فيه ميكروب او عدوى، فبنبدا اننا نعمل كده علشان نموت الميكروب او العدوى دي. تمام. بعد كده بنحط المس الازرق بالطريقه اللي احنا شايفينها، وبنكمم الكلب بتاعي لمده 3 ايام تقريبا لحد ما يعمل قشره. بعد كده بيتلغي الموضوع ده خالص. تمام. وممكن تعمل حاجه كمان، تدي امبولات افيل مع امبولات ديكساميثازون. يعني هندي دلوقتي ديكساميثازون. تمام. هات يا ياسين يلا ديكساميثازون بيطري. هندي بيطري لان انا ما عنديش بشر النهارده. هندي بيطري 3 سم. تمام. وهندي حاجه اسمها هيستاكيور، ده مضاد للحساسيه. ديكساميثازون بيطري اهو، بندي 3 سم. طبعا ما ينفعش لو حاجه حامل، الديكساميثازون ما ينفعش مع الحاجه الحامل يا جماعه. امسك يا باشا، دخل. وهندي 3 سم هيستاكيور بيطري. ايه البديل بتاع دول؟ هقول لك عليه دلوقتي. في البشري لو انت عايز تجيب بشري، ايه البديل اللي ممكن تديه؟ امسك كده. البديل بتاع دول في البشري افيل وديكساميثازون، ده موجود في الصيدليات. تدي 3 امبولات لمده 3 ايام افيل مع 3 ديكساميثازون لمده 3 ايام. بعد كده باذن الله الكلب ما بيجيلوش الموضوع ده تاني. تمام. ولو موتت الميكروب بالطريقه اللي احنا عملناها دلوقتي دي، ومش هيهرش فيها وهيسيبها. طيب الميتروكسيدين ده هنشتغل بقى كل يوم؟ لا مش كل يوم، لمده يومين 2 مع الجنتيانا او المس الازرق او البيتادين. يبقى معايا بيتادين، مس ازرق، جنتيانا، مرهم جراميسين، ال3 حاجات دول اللي هندهن بهم في الاخر. قبل من النوم ميه الاكسجين دي مهمه جدا عشان نموت الميكروب او العدوى دي. تمام. في الاخر اقول لكم تحياتي ليكم، يا رب تكونوا استفدتم، عشان لو عندك مشكله زي كده تقدر تعملها. كابتن البرع في اعلى المزارع، هم دوكس في ضمانهم، رجوله ومجدع وسيته مسمع، اخونا الكبير ابو نور شرف بلدنا ومنه استفدنا، ابو نور حبيب الجمهور. شرف بلدنا ومنه استفدنا، ابو نور حبيب الجمهور. هتاخد كلابك تنفذ كلامك معانا، مفيش غلطات، بالبصة تتحفز وتبدأ تنفذ، دي كلابنا بالإشارات. طب ياللي